والكويت مخالفة القانون الدولي في الحجز الاحتياطي. هذا مو كلامي، أنا قلت هالكلام في السابق وأقول الحين. هذا كلام خبراء محكمة العدل الدولية عند نقاش تقرير الكويت حول العهد المدني والسياسي. كان النقد الذي وجه إلى دولة الكويت حجز النيابة 21 يوم، وجهوا إليها هذا النقد بحضور وزارة العدل وأعضاء النيابة، واعترفت الكويت أمامهم بتعديل هذا القانون وبتعديل قانون الحجز اللي هو 4 أيام، مثل ما حصل لأخونا الهاجري، قال 4 أيام، يومين بالمخبر ويومين في المباحث أو من الدولة. احنا اليوم سوف نقدم إن شاء الله في الجلسة القادمة تعديل لهذا القانون. أنا أعتقد أن هذا القانون السجن 21 يوم لمواطن كويتي معروف مكان إقامته، هو الفكرة العامة من هذا القانون أن يتم حجز المتهم لضمان عرضه على العدالة أو على القضاء. هذا الأمر موجود، كل كويتي معروف مكان إقامته. احنا اليوم كسلطة تشريعية قاعد نقوم بدورنا، وبإذن الله يوم الثلاثاء يتم تعديل هذا القانون اللي قاعد تتعسف وزارة الداخلية به. أخطر شيء في أي دولة من الدول أن يقتنع الناس ويتيقنون أن هناك من هم فوق القانون وهناك من هم تحت القانون، وأن القانون الذي يفترض أن يسود الجميع أصبح يميز بين هذا وذاك. هذه الإشكالية في واقع الحال هي السبب الرئيسي للتفريق بين أبناء المجتمع، هي السبب الرئيسي لظهور القبلية والطائفية والفئوية